اكشن. شغال كده؟ ايوه. الانتخابات نحن هنا قدامك يا الحكومة من والى. نحن انتخاباتكم دي لانكم ناس ما كن واضحين وناس قليلين الادب وقتال الرقاب وقتلتوهم ما شوية، والناس العافين منكم ما شوية، وانا طارق ماني عافي منكم دنيا واخرى، وملقيتكم يوم القيامة واقفين بزيدكم حطب، وانا دول الحطب واي دول كرهانكم، تاريخكم سيء من 63 عفن، والتراب تاريخه عفن والمعاه عفنين، وقتلتم الناس جنوب وشرق ودايرين لكم انتخابات من الناس هم قبل الفهم ده عندهم، لكن الدورة دي وضحنا لكم ان بقى عندكم شغله تشوفوها، احنا شغلتنا عارفينها، وكلنا عارفينه، شرابنا عارفينه، غدانا جاهز وفطورنا جاهز واي شيء جاهز. نديكم لشنو؟ اللي عندنا قروش نديكم، ولا عندنا حاجة نديكم. احسن بعد ده تراجعوا حساباتكم، تشوفوكم استغفار وتوبه، المصاحف راقده عشان ربنا يخفف لكم العقوبة يوم القيامة، وانتم خسرانين دنيا واخرى وما منكم خير. الخير الرسول صلى الله عليه وسلم قال في امتي لا تقوم الساعة، لكن انتم الشر فيكم، ونحن الرسول وضح لنا الشر فيكم انتم. اذا معناتها تشوفوكم الاتجاه تمشوا عليه. خسرتوا مع السعودية وخسرتوا مع اليمن وما في داعي، عريان فوق طيز ولابس ايديه. اكشن. شغال كده؟ ايوه. الانتخابات نحن هنا قدامك.